سلام سلام، نهار جديد، يوم جديد. نتمنى انكم تكونوا في احسن ما يرام يا ربي. اليوم جيت، ما جيتش بيدو خاويين، جيت باش نشارك معكم نياسيناميد. الصراحة واعر واعر واعر، vitamine C باقل تكلفه. الصراحة ما غاليش بزاف، واخا راه ما كيتباعش في المغرب بنفس الثمن اللي في اسبانيا. هذا niacinamide vitamine C، tónico vitamine C niacinamide، راه معروف في سبتة واسبانيا مليليا. المهم ميركادونا راه معروفة فيه. السلعة ديال ميركادونا كتكون اقل ثمن ولكن الصراحة efficace. انا جربتها، موجود هنايا الصراحة في المغرب. هي هو كيتباع بنفس، ما كيتباعش بنفس الثمن، كيحسبوا لك الديوانه وداك الشيء، ولكن ماشي بزاف. هنايا حتى اللي ما عرفاتش اللغة الاسبانية وداك الشيء، الارشادات اللي مكتوب دير traducción هكايا في الظهر ديالو ويشرحوا ليها الطريقة ديال الاستعمال ديالو. هنايا كنقبض واحد ال coton disque وكنبقى ندير فيه نياسيناميد. من بعد ما غسلت وجهي مزيان ونشفتو، كنقبض ال coton وكنبقى ندوز على الوجه ديالي كامل. بالنسبة هاد النياسيناميد راه vitamine C، دغيا دغيا كيشرب، كيعطي واحد l'éclat في الوجه، كيوحد اللون ديال البشره، كيحيد دوك الشوائب كامله، التصبغات، كيحيد النمش. ما غاديش نقول لكم كيحيد الكلف باش ما نكذبش عليكم. كيحيد التصبغات، كيعطي واحد l'éclat، كيفتح البشرة ديال la peau. اي بشره كتعاني من التصبغات او لا النمش او لا المهم مشاكل ديال البشرة اللي كتخلي لك واحد اللون شاحب موسخ كيف ما كنقولوا، كيعالجوا دقه بطلة عن تجربه. انا فوق ما كيوصل ليا هنايا ال coton، ملي كتمسحوا به راه كتشاهدوه بانه بحال اللي كيحيد حتى واحد الشوائب كيبقاو هكايا في الجلدة ديالنا. ملي كنمسحوا بهذا ال coton disque عاد باش كيحيدها. غزال غزال غزال. بالنسبة الى درتوه بالنهار ما يمكنلكمش تخرجوا به مباشرة للشمس، هذه نصيحة ليا مني ليكم. كديروا هاد النياسيناميد ديالكم وكتخليوه يشرب، كديروا l'écran ديالكم وكتخرجوا عادي. بالنسبة عاوتاني الا بغيتو ديروا الميك اب، بلاصة المرطب كتاخذوه هذا، كتكتفيو به، كيدير واحد الترطيب واحد l'éclat واعره، وكديروا l'écran ديالكم اولا foundation وكتوكلوا على الله. هذا هو اللي كاين. بالنسبة لهذا الثمن ديالو كيختلف على كل محل ومحل، بالاخص في الشمال، وكل واحد عاوتاني في الداخل راه كيبيعوه البنات تبارك الله في الفيسبوك وفي التيك توك. المهم اللي كانت شي وحده راه كيتكلف لها شي وحده كتجيبو لهم، même pas هذا خديتو بشي 50 درهم هكاك، واحد كيبيعو ب55 حتى 60 درهم. هذا هو الثمن ديالو في المغرب، ولكن في ميركادونا بالضبط راه كيكون اقل ثمن. انا ما غاديش نقول لكم لا عندكم شي واحد يجيب لكم، حيت ما كاينش اللي كيجيب في هذا الوقت. عندكم فلوسكم في جيبكم، توكلوا على الله وشريو لراسكم. هذا هو اللي كاين. كاع الحاجة اللي كتكون واخا على برا راه كاينين البنات اللي كيتكلفوا ما شاء الله، كاينين المغربيات كيخدموا بدراعهم، حتى حسبوا ال transport اولا شي حاجه. علاش لا ما نتعاونوش معاهم، بالاخص الا كنا باغين واحد الحاجة وهذا النتيجة ديالها efficace بحال هذا ال produit هذا، الصراحة ما شاء الله. المهم كان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم ونكون خفيفة عليكم. اي حاجة غادي نبقى نشاركها معكم ان شاء الله، اي حاجة شريتها وصدقات معايا باقل تكلفة غادي نشاركها معكم اكيد. نتمنى من الله يعجبكم هذا la vidéo. ما تبخلوش عليا ب les likes ديالكم، commentaire، فعلوا الجرس باش يوصلكم كل.